بهذا ال exercise بدي جرب قد ما فيي حافظ على الوضعية اللي انا فيها. بدي احط ايدي على ال mat وايدي التانية على خصري، وبدي وازن جسمي كلياته على اجر، وببلش بطلع وبنزل على الخفيف.